أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداس يزنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت حزقيل معراف 43 كفقدي حادك سافقدي شوعته اتي سباي نابتان مبراق أبيلا أتتمت أفدقى وسدني نوخا هلاو أملاخ إسرائيل زقلز دمو برهان بوغن مبراق كمس كلو رأخو دمسو دما كمهمن برتو عمايات نبري مدرون بدمو برهانو برهت ازي رأي ازي كم تجزابيهرني يروساليم كتفا آخرلو زمص زنبري زرأخوو كم تي أفلق كيبع كلو زرأخوون رأي مسل نبري شعو آني بقص أي تدفيه نام مدري ودقو اتدمو برهان بممراقاوي أفدقي حليفو ناب بيت مقدس أتوي منفس اجزابيهر حف أبلني نابتا وشتاويت أسعد كا أأتوني أبوها تابيت مقدس بخبر اجزابيهر كم زملت رأخو اتساباي أبتغا دويلو نبري اجزابيهر كا أبتي مقدس كوينو كزاربني كله سمعكو أنتا ودسب زفاني ازيو أنا أبزي منغو هزبي إسرائيل كنبر حوارخا كغزوميه هزب إسرائيل كونو نغستاتهم داوتات ملاخن رئيساتات نغستاتهم بمقبارن نسمي دحر دقيم أكركسون يوم كلاي نباب كم مزمور داويت مزمور 85 كفقدي حدك سعفقدي 13 وغزابيهر نمدرخا محرت قبر كلا نهزبخا نبيت ياقوب هابتم ملس كالوم عبسا هزبخا حدكا نبزولو حاتياتهم كا يقربلكا نخلو معاتكا أغرر كايو كاب ندري قطعاخا تملسكا وأملاخ مدحنا حادش يوات هابنا نخراخاون كبانا أرحقو نزل عالم دو كتكوريل نايقا كراخاس نولد ولدو دو كتنوحيخا نحنا هزبخا بآخا مئنت كنحقوس مليسكا هيوات هابنا وأقزابهر محردكا أرينا مدحانكاون هابنا أنا نتك زابهر أملاخ زبلو سمع عنخو نحنا نابت من قد عشنت انت زيت ملسنا نسونا نان هزبو سلام عتسفينا اللو بحقيا بهاجرنا كبر زابهر كحدريو مدحانو نتوم زفرهو قربوميو محرتن حقن تراخبا حقن سلامن تسعاما حق ود سب كام مدري كتبقوليا صدق እግዚአብሔር ካብ ሰማያት ክጥምትያ እግዚአብሔር ድማ ሰናይ ክህበናዩ ሃገርናውን ፍርያታ ክትህብያ ጽድቂ ቀቅድሚው ክትከይድያ መንገድኻ ክጸርጎሉያ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 23 ካብ ፍቕዲ 1 ክሳብ ፍቕዲ 12 ድሕርዚ ኢየሱስ ነቶም ህዝብን ንደቂ መዛሙርቱን ከምዚኢሉ ተዛረቦም መምህራን ሕግን ፈሪሳውያንን ኣብ መንበር ሙሴ ተቐሚጦም ኣለዉ ስለዚ ንሳቶም ዝብልኹም ኩሉ ግበሩን ሓልውን ግናኸ ይብሉ ደኣምበር ኣይገብሩን እዮም እሞ ከምቲ ዝገብርዎ ኣይትግበሩ ከቢድ ምጻሩ ዘይምቹ ጾር ጠሚሮም ንሰብ ኣመንክቡ የሰክምዎ ባዕላቶም ግና በጻብዕቶም እኳ ክትንክፍዎ እኳ ኣይፈትውን ኩሉ ግብሮም ሰብ ምእንቲ ክርእዩ ይገብሩ ክታባቶም ይዝርግሑ ዘፈር ክዳውንቶም ውን የግፍሑ ኣብ ማኣዲ ኣብ ዝለዓለ ስፍራ ኣብ ቤት ጸሎቶም ድማ ኣብ ክብ ዝበለ መናብር ይቕመጡ ኣብ ዕዳጋታት ሰብ ኢድ ክነስኣሎምን መምህር ኢሉ ክጽውዖምን ይፈትዉ ንስኻትኩም ግና መምህራንኩም ሓደ እዩ እሞ መምህራን ኣይትበሃሉ ንስኻትኩም ሲ ኩልኻትኩም ኣሕዋትኹም ኣብ ሰማይ ሓደ ኣቦ ከም ዘለኩም ኣብ ምድሪ ንሓደ እኳ ኣቦ ኢልኩም ኣይትጸውዑ መራሒኹም ሓደ ክርስቶስ እሞ ንስኻትኩም ሲ መራሕቲ ኣይትበሃሉ
እቲ ርእሱ ዘልዕል ክሓስር እዩ ርእሱ ዘትሕትካ ልዕል ክብል እሞ እቲ ካባኻትኩም ዝዓበየ ኣገልጋሊኹም ይኹን እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ተመስገነ ይኹን